المتسابق التالي اسمه محمد نعمان بن فضل الرحمن، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا، فليتفضل. إن الحمد لله أحمده وتعالى واستعينه واستغفره. حياكم الله وبياكم وسدد على الهدى خطايا وخطاكم. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلني وإياكم من أوليائه المتقين. وأسأله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يتولانا برحمته أجمعين. يا أيها الحضور الكريم، أني أقوم أمام حضراتكم لأتحدث عن غزة، هذا الاسم الذي أصبح رمزاً للصبر والعزة والكرامة، والجرح المفتوح في جسد هذه الأمة. في يوم نحتفل فيه بالحرية لا نستطيع أن ننسى من لا يزال يعيش تحت الاحتلال، لا ننسى أن تقصفوا ببيوتهم ويقتلوا أطفالهم وتحاصروا حياكم. إنهم أهلنا في غزة. غزة ليست مجرد قطعة أرض، بل هي رمز النضال والصمود. فيها رجال كالجبال ونساء يصنعن من الألم أملا، وأطفال ولدوا في وسط الحرب لكنهم لا يعرفون استسلام. يا أيها الإخوة، غزة اليوم هي زميل الحي لهذه الأمة، فبينما ننعم بالأمن وهناك من ينامون على أصوات القصف، بينما نفرح بالحرية هناك من تغلق الأبواب في وجوههم ويحرمون من أبسط حقوقهم. فهل نسيناهم؟ هل تركناهم وحدهم؟ كلا كلا، لا ننسى القدس وغزة وفلسطين. غزة تحتاج منا أكثر من كلمات، تحتاج دعاءنا وقومنا بجانبها بكل ما نملك. يا غزة، دماؤك وجراحك جمرا في قلوبنا، وصمودك نورا في الليل الأمة الطويل. وفي الأخير طلب مؤدب إلى أمم المتحدة. نحن نرفع طلبا مؤدبا إلى منظمة الأمم المتحدة أن تسرع جهودها لوقف سفك الدماء والظلم والوحشية الجارية في فلسطين، فالوقت حساس ولا يحتمل التأخير أكثر. كل لحظة تمر تؤدي إلى فقدان أرواح بريئة. نحن نناشدكم بما يليه أن تتخذ الأمم المتحدة إجراءات فاعلة بشكل عاجل، وأن تحقق وقف إطلاق النار في فلسطين في أسرع وقت ممكن. فهذا ليس فقط عدلاً للشعب الفلسطيني، بل هو أيضاً استعادة للكرامة الإنسانية. ينبغي على الأمم المتحدة ألا تقف موقف المتفرج، بل يجب أن نقوم بدورها الحقيقي في نشر السلام وتحقيق العدالة والدفاع عن حقوق الإنسان. إن نداءنا هذا ليس بصوت أمة واحدة، بل هو صوت الإنسانية كلها. لا بد على الأمم المتحدة أن تتفكر على حرية فلسطين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.